زمان كان في كلمة بنسمعها واحنا صغيرين. ما يحسش بالنار إلا اللي اتكوى بيها. كلمة عدت علينا كتير، بس عمري ما وقفت عندها لحد ما الحياة وقفتني غصب. دخلت مرحلة في حياتي كنت فيها لوحدي تماما، لا في ظهر ولا حب ولا حتى صوت بيهون. كنت بشيل كل حاجة على كتفي. فرحت لوحدي ووقعت لوحدي. نجحت فابتسمت لنفسي، فشلت فانهارت من غير ما حد يسمع صوتي. جربت انام وانا قلبي مطمن والباب مقفول، وجربت انام وانا جعان وبطني بتقرصني والدنيا كلها نايمة إلا أنا وهمي. في عز الوحدة في قاع التعب افتكرت الكلمة: ما يحسش بالنار إلا اللي اتكوى بيها. وقتها بس فهمت إن مهما كنت متعاطف مع الناس مش هتقدر تحس بالوجع الحقيقي إلا لما تكون عديت من نفس النار. ومن ساعتها لما بسمع عن حد موجوع بقدر، بحترم، بس ما بتكلمش كتير، لأن الوجع مش موضوع مطروح للنقاش. ولا إحنا في ماراثون مين اتوجع أكتر. الوجع ليه بصمة، بصمة ما يحسهاش غير اللي شالها على ظهره. والجوع وجع ساكت، ما يحسوش غير اللي نام بيه وصحي عليه ولسانه مربوط من القهر. ولما بشوف دلوقتي مشاهد غزة أنا برتعش. لا تمثيل ولا شفقة، دي رعشة في القلب من اللي شفته فيهم. أنا فعلا جربت الجوع، بس عمري ما جربت الجوع وأنا خايف. جوعت وأنا مطمن إني هصحى بكرة، بس هما لو ناموا بيكتموا جوعهم، ويا عالم هيصحوا ولا هيفضلوا نايمين للآخر. اللي بيحصل في غزة مش بس وجع ولا بس جوع، دي نار ما يحسش بالنار غير اللي اتكوى بيها. يا رب، يا رب في أطفال أكلوا الرمل وأكلوا اللي مات من الحيوانات، وفي اللي مات مش بس من الجوع، مات من الخوف، مات من القهر، مات وهو ساكت. ستات وشباب راحوا وناس مستنية الدور. يا مالك السماوات والأرض، أنزل عليهم من خيرك، أشبع جوعهم وآمن خوفهم، وانصرهم نصرا من عندك يشفي القلب ويمسح الدمع. يا رب ما تحاسبناش بذنبهم، وما تخليناش نتفرج عليهم وقلوبنا تموت. ما تخليناش نعتاد المشهد ونسكت ونتبلد كأنهم مش بشر زينا. ارحمهم وارحم ضعفنا، واغفر لنا عجزنا، وقرب فرجك ونصرك قبل ما الأمل يموت. آمين يا رب. دي مش بس رحلة لسه ما اتقالتش، دي حكاية لسه ما اتحلتش، بس هانت وهتتحل وهتتفك وقربت قوي.